ما فيكوش رجولة مش متشافين. فيكو الدخلاوي واحدة واحدة زميلي عالرايق، اصل اخصامنا بتضايق، دول اخرهم شغل زايق، واحنا دايما في العالمية، اللي يسمع اسمي خان، وسط الزحمة بكون متشاف، يلا نعمل للاكتفاء، للعيال ولاد الغزية، للعيال ولاد الغزية، ارض الجيزة دي الياكات، احنا في حروبنا نعمل بلاوي، عمره ما يجي على الغلبان، السيطرة اسلام شعراوي، والزعيم ايمن شعبان، دايما على الحق يعمل بلاوي، دايما على الحق يعمل بلاوي. الدعالي مفيش مهاودة، اصحى لوصول الفراودة، في الحروب لنا اعلى جودة، وانتوا لسه بترضعوا، اوعى تنسى انك قليل، انت بالنسبة لي عيل، مش بشيل لكن بشيل، اي عوانة بفجعه، الكلام ما بيشغلنيش، اكبر ما فيكم ما يوصل لي، لو عالسلاح ده انا مون جيش، بس هاتوا راجل يشتري، ايوه طيب من جوايا، بس وقت الحد جناية، اوعك يلا تتحدي معايا، اصل في التخطيط مفتري، اصل في التخطيط مفتري، كل واحد شنبه خضر، صف كيميا كمان وبطر، من يسن ومن يقدر، ده انتوا كيفكوا اهم شيء، لما اقول لازم هتسمع، انت باهت وانا بلمع، والحساب ما بينا يجمع، هنتقابلوا في اي طريق، الكلاب كلها متسابة، يلا نضرب من السحابة، هنا قتل ومفيش اصابة، في الملاعب مدمرين، هاتلي كفك هنا على كفي، لما نوعد احنا نوفي، اللي يتحدانا متوفي، توينز بنجنن ملايين، توينز بنجنن ملايين، شقلطوني في بحر بيرة، دغري سكنت الاميرة، في الجمال حلوة وخطيرة، مش بشوف زيك يا بطة، بحر عشق وموج محبة، انت ساكنة الروح يا شابة، قشطة عسلية ومربى، مفيش منك في اي حتة، ما تبطل تعيش عليا، اللي هتيجي تحت رجليا، على مين يلا انت فيا، ليه بتيجي تعمل فنان، انت يا العيل ملكوليا، واقع من انو ميداليا، هديك بلحم تمبليا، تسقط على ارض الدم، تسقط على ارض الدم، فرقت فرقة قرش، دول قالوا يا مراحب، ولما خلص القرش ما لقيتش ولا الصاحب، اصحاب بقت ملاعين، كل العيال صاته، ممكن عشان حجرين يخلع من اخواته، صاحبي مجدع مع البنات، عندي يقفل التليفونات، الدنيا خربانه في النايتات، علي تجي وعبيلي كتيلة، كله منسى عشان مش فاكر، كله بايع كله ناكر، لا خلاص بطلت عزاكي، بقيت فاهم كل الليلة، في البلالة الصحبة عايشة، والرجولة في المية بايشة، ايوه شاب دماغي طايشة، بس عارف مبدئي، انتوا مني يجيلكوا جلطة، في الوشوش هديكوا بلطة، مش بفوت اي غلطة، في المعارك واتشقي، في المعارك واتشقي، يا عيال جباديب وعرايس، انا شغل جلب مش عايز، ما تجيش وتعيشوا بالدور، اصل انتوا علب وعرايس، هلفت ما تمش بيكم، انا عندي كفاءة راسيكم، بس بسيبكم بمزاجي، عمري ما هشكر فيكم، عمري ما هشكر فيكم، خمسة في عينها يا غلاوي، احنا نحب اللي يحبنا، السيطرة اسلام شعراوي، اسمه مشرف ارضنا، بالحب محبوب من الجدعان، مالي تمامه في اي مكان، قلنا عمود كردان الجيزة، التقيل ايمن شعبان، التقيل ايمن شعبان، ارض الجيزة تتشرف بيه، جدع محدش يجي عليه، عالمي طوابي اسلام سنوفة، كل الدنيا بتشهد ليه، عنده رجولة بتكفي الدولة، عنده قصاده ممنوع المزاولة، المعلم معاني زكي، مش بيزامل الناس العوالة، خمسة عليك يا ابو الصحاب، انت بجد سند الشباب، اللي مشرف كل اخواته، الرجولة مصطفى خطاب، احنا ما بنحتاجش السندة، علشان ربك مدينا، المسعى شد البندة، احنا نشرف نفسينا، كلمة تقلب طريق وراح، واللي يعادي هيموت في الحال، اللي تصيد طريقة ساعة، عايش بطل وسط الابطال، ما بجليش لو كان على موتي، انا بحب الناس كلها، لما نقولوا الفارس بودي حقه بيجيبه في وقتها.
يسكتوا ايمن النوبي ابو جارو وفي قربك انا بتمنى ويا رب تفك الدقيقة اخونا عادلكوا اشتمنا يوم خروجك تبقى حقيقة ده انا حقي باخده بدراعي وبصاحبي واخويا براعي المس على صاحب صاحبه الباشا ابراهيم مراعي اللي يصورك يتظبط ده محدش هنا يتنطط الناس كلها بتحبك يا مسيطر يا بدوي صفوت اسمنا يا العالي عليكم علشان عمرنا ما نخون القاسي معتز كليكو الشيخة مصطفى عرون مهرجان يدوش الودان احنا يا ناس عاملين قلبان حمو بيكا يعني المصايا حسن شاكوش اجمد فنان شبحنا فيكو الدخلاوي التوسيع بيجن جداد الكلامانسي اسلام المصري قلمه بيضرب من المليان